يا امين. السلام عليكم، مرحبا بكم في الحراش. في الحراش. الحراش داير. صحيح. الله يبارك ما شاء الله. هذا ميلي تاع سورانسيني مع كناريه يا. كنارية. طالع مقنين. والله ما نكذب عليك، غير شريته هكذا ساكت. مازال ما بانش. ما مولاه مربي والله ما على بالي، ما سكسيته ما والو. الله يبارك. شحال يكون يدير واحد هكذا؟ 350 هكذا. 350. الله يبارك. حاب تخلي له numéro تحب؟ 065. 065. 15 12. 15 12. 84. 84. تصرف حموده. مرحبا بكم. حراش toujours. سوق الكناري toujours. satinée هذا شحال هو يدير هنا؟ سلعة كناري كاين في الحراش. الله يبارك. Satiné récessif. خامة هذا ماشي satinée. Satiné récessif. شحال هو يدير؟ 1100 حبة. 11000 دينار جزائري الحبة. الله يبارك. كاين ال agate opale. وال opale هذا شحال هو يدير؟ هذاك داير 450. 450 الف الحبة. Agate opale. تعاود تلونسي لي رقم الهاتف. كناري اللي مليكاو معاهم. شحال؟ 0552. 0552. 62. 30 07. وتم اتصل الحراش toujours. Satiné toujours مع ال satiné. هذه هي الحاجة المليحه اللي عندي. شحال ال satiné حبيبي شحال؟ لا لا 3 satiné الخامة. شحال هو يدير؟ خلي فيه انا. مولا 1100. 1100 الحبة. 11000 دينار جزائري. عندي هنايا وكاين غنبار. الله يبارك. 20 حبه لي. Numéro téléphone كاين؟ كاين. شحال ال numéro تاع خويا؟ 0556. 0556. 90. 90. 27. 27. 74. 74. مهتم يتصل toujours الحراش. Toujours في الحراش ولا باش جراح ولا الحراش؟ باش جراح ولا الحراش؟ مرحبا بكم. كاين جلوستر فروخه 300000 الحبة. راهم مع الساطين. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يبارك. شوية كناري جبت لنا اليوم صاحبي. كناري. الله يبارك. شحال يدير jaspe؟ Jaspe داير 280 نحسبوه. ال jeune هذا 280. ال jeune عندهم 3 mois هذوما. وال satiné؟ ال satiné دار 850 وكاينه حبه بلوطونسي كيفي نحسبوها 400. هايلي. هذه هي ب 400000. مليون حبيبي. الله يبارك. هايلي. ما شاء الله. بالواحد ما كانش. يعطيك الصحة خويا. الله يحفظك. السلام عليكم. Cardinal canari cardinal ما شاء الله 2021 مال هذا ما شاء الله. سلام. شحال سوموك فيه هذا؟ شحال يدير؟ داير له سومه 3 ونص على ربي. 3 ونص ان شاء الله على ربي. اتصل بالسوق numéro ما كاش. حراش توداي. بارك الله فيك خو. سوق الكناري ordinaire. سوق الجملة كيما العادة والعوايد. الخير موجود. ال femelle وال mâle واجد. ال jeune كاين. الله يبارك. شحال راهو الكناري اليوم؟ كناري 180 حتى ل 200000. من 180000 حتى ل 200000. كاين حبيبه تاع 300 400. وال jeune شحال راهو؟ Jeune 80. الفرخ راهو ب 80000. الله يبارك. الله يبارك. هذاك مش وجه. شوفنا واحد وجه. شحال ال numéro تاع خويا؟ ال jeune شحال قلت لي هذا؟ 80000. 800 دينار جزائري. توصيل كاين؟ توصيل. توصيل ما كاش. جملة. سوق الحراش. الحراش مرحبا بكم. قول لي numéro téléphone كاين؟ 097 10 39 80. المقر تاعك؟ مدية. مرحبا بكم. مهتم يتصل. حراش اليوم واش عندك اليوم هنا حبيبي؟ جاس سلعة جاس ماهيش تبان مليح، اصبر شو هكذا تبان مليح. الله يبارك. شحال راه يدير الفرق تاع الجاس خويا؟ الجاس كالعادة خاوتي 600 للكوبلة. 600,000 الكوبلة. الله فوق 3 mois نهضروا. عندك في ال ST وفي ال DD ما شاء الله، و les couleurs ما شاء الله، والالوان ما شاء الله، كاين في ال jaune، كاين في ال noir، كاين في ال vert، كاين في ال brun، كاين في ال jaune، كيما حبيتي. انا حبيت. الله يبارك ما شاء الله. كاين adulte ثاني واقف. adulte هذو من ماليهم. هذو ما والديهم كيما. كاين من ماليهم هذو. الله يبارك. شحال راه يدير ال adulte فوق؟ adulte انا نهضروا بمليون للكوبل. مليون الكوبل. فيه ال noir blanc mosaïque rouge في ال SD، في ال DD، فيه ال brun، فيه ال brun mosaïque rouge. ما شاء الله. سلعة ما شاء الله كاع 22، من 22 حتى ل 20. صحيح. ما نعياش في ال page. هيا نطلع فوق انا. تفضل. الفوق واش كاين؟ كاين هذوما les bruns كامل porteurs de fao. brun كاع fao. Porteurs de fao blanc. يعطيك ال yeux rouges fao blanc. صحيح. ال satiné؟ ال satiné ال blanc هذوما عندنا هنايا كوبلا نحسبوا فيها مليون للحبه. مليون للحبه. ال satiné ما يطيحش باذن الله. ولا هذاك les porteurs fao شحال يدير؟ Les porteurs fao 700,000 الكوبلا خاص. 700,000. Les femelles، les mâles. 700,000. Les femelles ولا les mâles. الله يبارك. هذه femelle تاع اللوتينو. هذه لوتينو ما شاء الله، la taille gabarit bac 20. ما شاء الله. هذه كانت فوسمي، هذه راهي على وجادها دركا. لونسينا رقم الهاتف. 045 045 96 96 59 59 72 72. الاربعاء البوليده و livraison 58 ولاية. مرحبا بكم. يعطيك الصحة خويا، والحراش ما يخلصش اليوم. Jamais de la vie مادام خاوت. السلام عليكم، صباح الخير. ال jaune تاع خويا porteur récessif ما شاء الله، jaune porteur récessif شمال، وعندنا ال blanc récessif. شحال راه يدير ال blanc؟ 600,000. وال jaune هذا ال porteur كيف كيف 600,000. Les mâles، les femelles وين راهم؟ Les mâles، les femelles ولاش؟ Numéro téléphone كاين؟ ها ال numéro تاع خويا 066 42 53 51. وكاين 05. السلعة هادي معاهم 05 59 59 55 55 95 95 73. 73. هنا كاين porteur albino، satiné blanc، Gloster. مرحبا بكم، مهتم يتصل. بارك الله فيك حبيبي. السلام عليكم. سلعة Gloster الله يبارك ما شاء الله. سلعة Gloster الله يبارك. شحال راه يدير Gloster عند خويا اليوم؟ من 300 ل 400. الله يبارك. Gloster من 300,000 ل 400,000. كاين jaune، كاين panaché، كاين vert mousse، كاين ال gris الله يبارك. كاين هذوما اللي فيهم ال marron في دارهم ثاني bizarre شوية، شغل توام هذوك الزوج يعني. ماشي خاوه ماشي باباهم واحد. باباهم لي واحد. الله يبارك. باباهم يمد ال marron هذا ما باباهم يمد الابيض ما حصلش. شحال ال numéro تاعهم؟ 05 05 55 34 57 57 85. بارك الله فيك خويا، حراش toujours. مرحبا بكم. السلام عليكم. بخير. Les polychromes rouges ال mosaïque انت تاع خويا هذا 2021 ولا شباكا هذه؟ كاين واحد 21. هذا 18 هذا. هذاك 19. هذه الحمراء 18 18. هذا هو 19. هو 19 باقي 18. ايوا وهذه femelle 20 والاخرين 21. الله يبارك. شحال راه يدير couple هنا؟ 400,000. نعم 400 400,000 الحبة. موزايك 750 كوبله. 750,000 كوبله. اتصل وقول ال code promo هاوي الطيور. ايوا. شحال numéro التليفون؟ 06 62 62 74 74 62 67 62 67. حراش toujours. حراش toujours. مرحبا بكم، مهتم يتصل. بارك الله فيك حبيبي. شابين شابين. اليوم في الحراج نشوفوا لهم كاع شوية انواع تاع الكناري اللي كاينين باش نديروا كوكتيل شباب. الله يبارك. شحال راه يدير ال jaune هنا؟ 250. 250 الف. واجد ولا؟ واجد. الله يبارك. ordinaire jaune 250 الف. ربيع 350. هذه فيها عينها حموره بصح ما هي satinée ما هو اسمه هذا ordinaire yeux rouges يقولوا له. خلوطه وخلاص. الله يحفظك حبيبي. وهذا انس. انس المربي الصغير. صغير. الله يبارك. Satiné blanc dominant ما شاء الله. شحال يدير satiné blanc dominant خويا؟ مازال ما ساوموش خونا. راهي مازال شحال الساعة دوكا هنا؟ 8 ساعة غير. الله يبارك. Numéro téléphone عندهم؟ اللي عجبوه يتصل بك. شحال numéro téléphone تاعهم خويا؟ 05 51 33 27 04. واجدين كوبلا مرحبا بكم. Canari albino هذه femelle قلت لي 2021 ما شاء الله. وال mâle هذا porteur albino blanc récessif هكذايا ما شاء الله. عطاوك 4 ملايين كوبلا هذه، عطاو 4 ملايين في الكوبلا بال cage. Cage RSL 4 ملايين عطاو. Femelle albino وال mâle porteur albino. Numéro téléphone كاين؟ شحال numéro تاع خويا؟ 0771 17 63 47. شنو جهة خويا؟ باجارة. مرحبا بكم، مهتم يتصل. بارك الله فيك. كاين هذا panaché اللي عنده les ailes بيوضا. Mini jaspe هادو كاع les mini. شحال يدير mini jaspe؟ 8 ونص. 850 الف mini jaspe. هذا 7 ونص، هذا اللي يدير les ailes بيوضا. 750 الف. هذا اللي فيه les ailes بيوضا. وهذاك 600. 600 الف. 5 ونص نبيعو. ساومني مليح باك في السوق حبيبي. الله يبارك. ساومك في السوق. هذه مال garantie. ما شاء الله. كاين هذيك بلا مقنين. شحال ال numéro تاعهم les mini؟ 05 52. 05 52. 80. 82. 90. 71. او معروف ال numéro. حراش مرحبا بكم. داو من الدار ويعرفوا. مرحبا بكم. كاين هذيك كوبلا. هذا كان سوق الحراش اليوم، يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. المرة الجاية إن شاء الله سوق جديد، vlog جديد. دمتم في رعاية الله يحفظكم. سلام.